كثيراً ما تصلني تساؤلاتكن حول كيفية تهدئة سعال الطفل بطرق طبيعية وآمنة. اليوم سأقدم لك دليلاً شاملاً، لكن تذكرن جيداً، هذه الوسائل لتخفيف الانزعاج فقط، واستشارة الطبيب هي الخطوة الأولى والأهم. يأتي العسل الطبيعي على رأس القائمة، ولكن بشروط. فهو يعمل كمضاد طبيعي للبكتيريا وملطف قوي للحلقة. جرعة آمنة: نصف ملعقة صغيرة للأطفال فوق السنة فقط. تحذير صارم: لا يجوز إعطاؤه مطلقاً للرضع تحت السنة بسبب خطر التسمم الغذائي. لا يمكن تعويض دور السوائل الدافئة. قدمي لطفلك مرق الدجاج الدافئ أو شاي أعشاب خفيف مثل اليانسون أو البابونج. هذه السوائل ترطب الحلقة، تزيد من سيولة المخاط لتسهيل خروجه، وتمنع الجفاف الذي قد يزيد السعال سوءاً. للسعال المصحوب باحتقان، يعد الزنجبيل الطازج مساعداً ممتازاً. اغلي شرائح رقيقة منه في الماء لمدة 10 دقائق، ثم صفي المشروب وقدميه دافئاً بكمية قليلة. له خصائص مضادة للالتهابات يمكن أن تهيج المجاري التنفسية. الليمون وفيتامين سي. أضيفي قليلاً من عصير الليمون الطازج إلى الماء الدافئ أو شاي الأعشاب. الليمون غني بفيتامين سي ويساعد على تعزيز المناعة. يمكن تحليته بقطرة عسل للطفل فوق السنة لصنع مشروب مريح ومغذٍ. بخار الماء، فك الاحتقان. استغلي وقت الاستحمام الدافئ. تنفس بخار الماء في الحمام يساعد بشكل فعال على ترطيب الممرات الهوائية الجافة وتسيير المخاط المسبب للسعال، خاصة قبل النوم. تأكدي من أن البخار دافئ وليس حارقاً. الراحة جزء من العلاج. احرصي على 1. تهوية الغرفة جيداً. 2. استخدام مرطب هواء بارد نظيف ليلاً. 3. رفع رأس الطفل قليلاً أثناء النوم بوضع وسادة تحت المرتبة، ليس تحت رأسه مباشرة. هذا يقلل من السعال الليلي الناتج عن ارتجاع الإفرازات. كثير من السعال ناتج عن إفرازات الأنف. استخدمي قطرات أو بخاخ المحلول المرحي لترطيب أنف الطفل، ثم شفطي الإفرازات بلطف بمحقنة بصرية. هذا يزيل السبب الرئيسي للسعال الخلفي ويجعل تنفس الطفل أسهل.